كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم أصير معكم الجزء الثاني زي ما شفتوا بالعنوان سكوشي. طبعا هذا سويته أنا، بسوي واحدة كلمتني بالخاص هي أختي المهم، وقالت تبى اليونيك الدونت هذه. يلا عادي في دونت هذه نسويها، وقالت إنه ده إيه صح، قالت هذا الخليط مدري ويش تصير وردية، ما هي راضية تصير. المهم وهذا كمان اللي جوا. وقالت الفاتح، لا الفاتح هنا مرة فاتح مرة فاتح. قالت what you doing؟ والله نسيت دحين بشوف. لا قالت سوي كذا، لازم هنا يمكن ما نعرف ايش اسوي. المهم مرة حلوة نسويها، خلصناها تمام. قالت لي نسوي شيء ثاني. في واحدة قالت لي سوي على الشكل هذا. المهم الآيس كريم قالت لي كله ملمعي، فبندور مو لماع، بس في واحد اللماع. شنو وين لقيته؟ مو لماع. طب هذا هو الآيس كريم. قالت لي أسوي هنا، قالت لي أسوي هذا، ومرة حلو حقك السكوشي يا مدري مين، يا لمورة صح، لمورة. يلا نجرب حق لمورة. يلا لمورة حقتها جنن. المهم نقلفها لأن هي قاعدة نغلفها. إيش هو؟ يلا عادي. في واحدة كمان ثانية قالت لي أسوي باندا. باندا. لا قالت أسوي قطة. ما شاء الله عليا، I like it. في واحدة ثانية اللي قالت لي بني. هدور وارجع لكم. لسه ما لقيت. لقينا اللون الأسود. قالت كذا حجم هذا مو أسود، رجع الأسود، ما لقيته حرفيا. so like I like it، بس مو أسود. هي قالت لي أسود وأبيض، بس ما روعة. المهم so cute. أنا عارفة what you doing؟ ليش ما راضي؟ no، في شي غلط حرفيا. ما هو راضي. المهم يلا بخليه كذا حلو. يلا خلاص ما قدرنا نسوي. قالت لنا لا تسوي هذا. لا مو هذا صح. اسمها شكرا روعة مرة الكوتشي حقك. لايكت مرة يجنن. أنا أحب الباندا. هاي المهم بسوي له
بعدين هذا، بعدين ما أدري والله. وهذا بحط وهذا وهذا. وقالت لي تسوي البومبي عند الخد. ايش دخل؟ قالت لي استغفر الله، انا ناسي انه انا من جالسة اسوي. ايش ناقص؟ بس بعرف شنو ناقص. What are you doing؟ ايش الناقص؟ عرفت. نفسه وربي كامل نفسه. أوريكم إيش الشيء الغلط. دوبي أستوعب لازم أعيدها كنت سوي كذا دحين بسويها. واو مالكم، أنا مرة تعبانة أو لكن بنفس الشيء. هذا بس خلصنا حرفيا. بوريكم حاجة لازم نفوز فيها. أيوة نبيها. واو what you do. المهم يا حلوين بخلص معكم الفيديو هذا. لا تنسوا لايك and share and subscribe. بس مع السلامة.